مرحبا اصدقائي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم حيكون اول مقلب بالقناة. المقلب حيكون هو انه نحن حنعمل استفزاز بنايا. صار لي انا يومين قاعد عم بستفزه، عم بقول لها انت مقصرة، ما بتصوري، ما بتساعديني بالافكار، ما عم تعرفي تصوري قدام الكاميرا، ما عم تعملي اجواء، وصاير بيناتنا توتر كثير. نجتمع بال location اللي هو هون وعلى اساس نصور فيديو. بهالاثناء نحن عم نصور فيديو حنقلها لنايا انه انت ما عم بزبط معك التصوير، ما عم تعرفي تصوري، ما عم تعرفي تعملي كذا كذا كذا، وحنستفزها وحنشوف ردة فعلها. طبعا نايا كثير حساسة بهالامور، انا عن جد انه حاسس انه حتكون ردة فعلها شوي over، حتزعل، بس بعدين حنصالحها. فحتصل هلا برفيقتها وحشوف وينها. الو. اهلين. مرحبا نانسي، كيفك؟ تمام، انت كيفك؟ تمام. فنحن على اتفقنا عليه صح؟ ايه على اتفقنا عليه. رح تجيبيها وعلى اساس نحن كنا عم ننطرها للتصوير وهي تاخرت، وحنبلش استفزاز فيها وانت حتكوني معنا. طيب okay. تمام، يلا عم نستناكم، لا تاخروا، نحن جاهزين. ماشي تمام. يلا bye bye. Bye. فيا جماعة مثل ما هلا شفتوا قدامكم هن بالطريق رح يوصلوا وحيبلش المقلب. هلا نحن حنجهز الكاميرات، انا already حاطط هنيك كاميرا وحط كاميرا فوق الخزانة، وهي على اساس الكاميرا ال main اللي حنصور فيها الفيديو. حصور ريلات يعني اكيد معك. ليه ما حصور ريلات؟ تابعني. خلص هلا صار لك ساعة. شو صار لك مع رفيقتك؟ شو صار لي مع احمد عم تستفزني؟ لا رح نصور اليوم نايا. جيت قبل الكل. خلص يعني. بتعرفي شي فيديو؟ تفضل. زبطي رقبتك عمر. تحدي اسئلة بين فريقين حنكون. كأنه مو قلت لك اوعى تلبس لبسي ولا هيك قصدا يعني؟ انت ما بتلبس لبسي ولا بتاكل مرتين. قصدا والله العظيم جد الله يسامحك. شفتك معي؟ والله بقهر بنتي ولا بتقرب عليها. تمام تمام اتفقنا وبعدين شو الطريق؟ انا شو انا طلعت عليك. معقول؟ هيا ايش بك؟ أربع؟ ايش بك؟ ظابط؟ إيه ظابط. واحد، اثنين، ثلاثة. احكي. انت عارف مين عم تحكي؟ بدك على موتو يحكي مثلا؟ مرحبا كيف يلا. هيك احكي. ما راح احكيها انا. احمد بتعرفني ما بحكيها دائما، هلا صار غصب. عادي احكي يلا، اول فيديو بتعمليها. يلا انت اعملها. شو انت انا عم احكي. ما راح احكيها. احكيها بقى خلصينا، لك صرنا ساعة عم نستنى. عمري ما حكيتها. عادي والله احكيها. طيب زبطيها خلص. ماني حفظانتها اصلا، ما بحب احكيها. مرحبا اخواتي. عمري ما حكيتها، بجد ما كانت عاملة. مين بده يحكيها؟ مين بده يحكيها زي ما يا زلمة يعني ايش؟ لا هي بدها تحكيها. انا ما عن جد انت انا ضيف. يا على اساس صاحب قناة واسمك بالقناة طلعتي ما بتعرفي. نايا دايم عن جد شوبت رايحة خلص يلا. من جنبي. نايا دي عن جد عم نحكي. يلا. ولد صغير والقلب واحد صف اول. ما حقعد بهالسرعة احمد، يعني في بعقلك شيء؟ بدنا نطلع نصور ريلات. ما حاطلع اصلا. حتطلعي تصوري ريلات. والله حتطلعي تصوري ريلات. والله حتطلعي تصوري ريلات. احلى وكمان عادي. يلا كملي الفيديو لنشوف. اخر ريلات. جد بلشي. ما بربك يعني. هيا بلشي يعني والله العظيم يعني. معصبين. طب خلص انت مشي الفيديو، انت مشي الفيديو. صار ساعة مستناكي. يلا يلا بلشي. أبو شخصيتك. نانسي ورجيها شلون بتعمليها، جربي قولي. شو هي؟ مرحبا اصدقائي كيفكم؟ ما مشان شخصيتي، انا ماني متعودة احكيها هيك فجأة بدي احكيها يعني. جربي نانسي انت احكيها. مرحبا اصدقائي كيفكم؟ اليوم في عندنا فيديو جديد مع موتو يزن ونايا. كثير سهلة يا الله. عادي يلا. بشرفك؟ انه على فكرة هي ما توقف قدام الكاميرا يعني ما بترجع انه انا ماني خجلانة عادي. طب سؤال، ليه ما عم تحكي؟ ما هي متعودة احكيها بكل بساطة يعني، بعمري ما حكيتها، هلا فجأة عم تقلي يلا احكيها. انت مالك اساسية بالقناة ولا لا؟ ما لازم تحكي؟ ايه بس ايه شيء بس ايه. طب ماشي تعودي احكيها. انا لما اول مرة، انا لما اول مرة عملتها كنت متعود ولا لا؟ عادي انت تعود، دربت. تدربت عن جد هيك تعمليها دينا يعني. ايه مرحبا اصدقائي كيفكم؟ معكم مين؟ ما مين معكم؟ ما بشرفك. والله يعني بدي اعرف شو ما حتقدر تعمل. عم احكي لها نحن شو بدها تحكي عنه. ما تحكي معي اليوم ضيفين، معي اليوم ناسي ومعي اليوم موتو، اليوم فيديو جديد بدنا نصور فيديو اسئلة، وين غلط الموضوع؟ ده واحمد اليوم ما رح يكون بالفيديو، رح يكون حق. يلا. او انت طب اخي خلص ما حتعرف. ما حطلع انا ولا كان، ما حوسع بيناتكم لحتى اول. بس وقف هون. دي صوري. واحد، اثنين، ثلاثة، يلا. حسبي الله بس. والله انتوا هيك عم توتروني على فكرة، عادي بضل انا كمان. بتحكوا معي بطريقة احسن بيطلع معي احسن. لا تستفزني، لا تستفزني، قاعد انا عم رتب الفيديو من الصبح. انه شو يعني؟ بعدين حكى معك بطريقة. نعم. ده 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 بس احكي لك شيء علميا. تقول كأنه عم نعمل شيء كثير يعني بده كل هالعصبية وهالتوتر. ما هو بتعرفي تحكي كلمتين فجأة، يعني لازم واحد يحضرك 10 مرات لحتى تعرفي تحكي كلمة؟ ايه عادي، أنا هيك قدام الكاميرا ما بعرف بحكي بسرعة. كفرية؟ أنا صار اسمي هاي؟ كبرة كفرية. أنا صار اسمي هاي؟ بتعرف تحكي صوت. عبري؟ ما لا عبرك أنت، هلا عني بس، ما تحكي معي. أنا صار اسمي هاي؟ ما أول مرة توقفي قدام كاميرا؟ لا ما يعني برمكم العظيم طبيعي، شايفين كيف عم والله شو معي؟ بدك فيهم؟ انت ورجينا. لا اكيد لا لا عيون ورجينا انك بتقدري. بقدر اكيد، بس يعني اكيد انا لما بدي احكي بدي اكون مرتاحة. يعني انا صار اسمي هاد؟ لك انت مو ما عم برد بالك، ما هلا شو. والله العظيم ما عم بحكي معك. شوفي والله العظيم ما عم بحكي معك. لا صوري عن جد درجة يعني. واحد، اثنين. خلصينا ايش بك؟ كل هوا شوي. لا الله يخليك، لا ييه لك سبش سبش. ايش بك؟ طب تعي لهون، تعي تعي. لك ايش بك؟ يعني استني استني. لك بعد. ايش بك؟ ايش بك؟ ادي اكل. لك بعد. خلص جيبها جيبها لها، تعي نايا لا تتغلظي، تعي. وقفي شوي، وقفي شوي. تعي نيوشة. وقفي شوي. تعي. طلعي فوق، بقلب. والله ما انا. استني استني وقفي شوي. اتركوني. ما حتروحي، ما حتطلعي من الغرفة، ما حتطلعي، وقفي. لك طب اتركني. وقفي وقفي شوي، وقفي خلص شوي. المقلب. وقفي شوي. 5 دقايق. وقفي شوي. ليه بكيتي؟ طب مالك تضحكي؟ عم بمزح معك. عيفي عيفي اطلعي شوي. والله والله مقلب. روح احكي معي. ما قدرت اكمل. يعني ما سامحتهم من قلبي صراحة. ما قدرت اكمل. خلص سامحيهم سامحيهم، جيبوا لها orange يا جماعة. والله لا، لأنه أول مرة هيك إنه قدام إنه قدام رفقاتنا هيك عم يعاملوني يعني. أنا لو جد لو جد صاير كانت هيك لطيفة عم هيك هيك عرفت؟ ما هي ليلي ماسكة من ايدها وعم تعمل له تشكا تشكا تشكا. لما هون كنت لما كنت عم ببكي ومسكني أحمد كنت عم بقرصه. كنت هلا زعلانة؟ ما عندي جو الصراحة. هلا بتقومي ترجعي تصوري المقدمة. ويلا اصدقائي، مثل ما كنتم شايفين وصلنا لنهاية الفيديو. اول مقلب كان بالقناة، يمكن كان فاشل شوي بس انه حاولنا يعني. فاشل بس كان بدهم مو بس ابكي، بدهم هيك اتشطح على الارض. لا لا كان فاشل نحن بسببنا، انه كنا نحن عم نضحك ما اخذنا الوضع جدي اكثر من اللازم. انا هيك ما فبشوفه انه يعني مقبول بالنسبة لاول مقلب. انا ما بحب اللقطة. لا تقلل منه. ايه ما تقلل. ما تقللوا من الفيديو. هو انا اذا ولد هيك عملت من سنين. انه معلش يمكن ما كثير يا جماعة فيديو مميز لله. لا تنسوا تعملوا like و share و subscribe واستنونا بمقالب جديدة. Bye bye.